تراني الجزء الثالث اللي انا انت شايفين ان دي عندي كلها بطيء اصلا. تمام خلينا نرجع بقى مركزين شوية. طبعا كبريت مش فاكر هو بتاع ايه بس مش فاكر مكان. اوكي يعني ده هو هنا ده يعني ده في كل المجاعة موجود هنا في البيت بس برضه مش عارف بتاع ايه بس ممكن نعمل ايه دي بقى؟ عيلة كبيرة جدا. انا ده تمسك انا معرفش هم في ايه ده كلهم سلسة وهم رعبة ده شيل المكان اللي انا عاوزه كده مفيش انت هنا تمام هو يا جدعان اللي احنا شكلنا نفضل نفتح كتير ايه ده ايه ده انت بتعمله ايه ده ايه ده عادي يا عم سيبني بقى في حالي سيبني في حالي بس انت وانا انا بقى مسيبونا يا جدعان سمعتونا ورب انا اتخنقت ورب اتخنقت من ايه انتوا عيله كامله ولا ايه ما تقوليش لسه في تاني يا جدعان اتجوزت انا مش مستعيل على فكره لو بقى حاجه يعني اكتر لو بقى ده انا بسم الله اصلا جيران دي
خوف. انا خايف دلوقتي والله العظيم خايف. انا خايف انا دلوقتي بقى بعد تاكل انا والله العظيم انا كده دي بتاعت يعتبر الأكل تقريبا. من كل ده عملت فيها حلاوة. يا لهوي عملت ايه ده؟ عملت حلاوة والله ده مش موجود كده. اتنين من جرينا